نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: قال أبشرتموني أي بالولد على أن مسني الكبر أي على حال الكبر. قاله على طريق التعجب. فبما تبشرون فبأي شيء تبشرون. قرأ نافع بكسر النون وتخفيفها أي تبشرون، وقرأ ابن كثير بتشديد النون أي تبشروني أدغمت نون الجمع في نون الإضافة، وقرأ الآخرون بفتح النون وتخفيفها. قالوا بشرناك بالحق أي بالصدق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط. قرأ أبو عمرو والكسائي ويعقوب بكسر النون والآخرون بفتحها، وهما لغتان: قنط يقنط وقنط يقنط، أي من ييأس من رحمة ربه إلا الضالون أي الخاسرون. والقنوط من رحمة الله كبيرة كالأمن من مكره. قال إبراهيم لهم: فما خطبكم ما شأنكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين مشركين إلا آل لوط أتباعه وأهل دينه إنا لمنجوهم أجمعين. خفف الجيم حمزة والكسائي وشدده الباقون. إلا امرأته أي امرأة لوط قدرنا قضينا إنها لمن الغابرين الباقين في العذاب. والاستثناء من النفي إثبات ومن الإثبات نفي، فاستثنى امرأة لوط من الناجين فكانت ملحقة بالهالكين. قرأ أبو بكر قدرناها هنا وفي سورة النمل بتخفيف الدال والباقون بتشديدها. فلما جاء آل لوط المرسلون قال لوط لهم: إنكم قوم منكرون أي أنا لا أعرفكم. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون أي يشكون أنه نازل بهم وهو العذاب، لأنه كان يوعدهم بالعذاب ولا يصدقونه. وأتيناك بالحق باليقين، وقيل بالعذاب، وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم أي سر خلفهم ولا يلتفت منكم أحد حتى لا يرتاعوا من العذاب إذا نزل بقومهم. وقيل جعل الله ذلك علامة لمن ينجو من آل لوط. وامضوا حيث تؤمرون. قال ابن عباس يعني الشام، وقال مقاتل يعني زغر، وقيل الأردن. وقضينا إليه ذلك الأمر أي فرغنا إلى آل لوط من ذلك الأمر، أي أحكمنا الأمر الذي أمرنا في قوم لوط وأخبرناه أن دابر هؤلاء يدل عليه قراءة عبد الله. وقلنا له إن دابر هؤلاء يعني أصلهم مقطوع مستأصل مصبحين إذا دخلوا في الصبح. حسب. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال تعالى: قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون. سبق الكلام في الدرس الماضي على أن الاستفهام هنا في قوله أبشرتموني هو استفهام تعجب، بمعنى أن هذه البشارة عجيبة من تقدير الله على خرق العادة التي يستبعد أن يكون الولد من رجل كبير وامرأة عجوز، وهي فوق هذا عقيم عاقر، كما ذكر الله عز وجل في سورة الذاريات على لسان سارة عليه السلام في قوله تعالى: وامرأته قائمة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. فهي علمت من نفسها أنها عقيم لأنه لم يولد لها في أول عمرها من إبراهيم، ثم إنه لما تسرى بهاجر وأهدتها هي له عليه السلام رغبة في أن يرزقه الله الولد، رزقه الله بإسماعيل، فعلمت يقينا أنها عاقر وأنها عقيم. لكن الله عز وجل تفضل عليها وعلى زوجها إبراهيم عليه السلام بهذا الولد بعد هذا الكبر. فالله عز وجل إذا أراد شيئا إنما يقول له كن فيكون. فتعجب إبراهيم من هذا الأمر تعجب الطبيعي الذي يحصل عند الإنسان، وأيضا تعجب من قدرة الله، فإن قدرة الله معجبة، لكن ليس يستبعد، لا يمكن أن يكون يستبعد عليه السلام، لأنه عليه السلام مؤمن بربه واثق بقدرته، والملائكة الكرام جاءوا إليه بهذه البشارة العجيبة. فقال: فبما تبشرون، يعني تبشرون بشيء عظيم عجيب. ولما كان هذا الكلام قد يوهم بأن الأمر إنه يستبعد هذا وقوع هذا الأمر، قالت الملائكة له: بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. وهنا سارع إبراهيم عليه السلام إلى التأكيد على ضلال من قنط من رحمة الله، فأجابهم بقوله قال: ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. لا، إبراهيم قال هو هنا قال انتبه، قال: ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. فأزال هذا الإشكال الذي قد يرد على السامع، وأكد أن الأمر القنوط من رحمة الله أنه من سبيل الضالين عن الطريق الحق. وهذا التعجب كما سبق يقع من الناس، ويقع أن يتعجبوا من قدرة الله عز وجل، لكنه لا يمكن أن يكون استبعادا. وهنا قال بعدها: فما خطبكم أيها المرسلون. توجه بالسؤال إليهم بعد أن بشروه بالولد وبشروا زوجه عليه السلام، المرأة الصالحة التي حفظها الله عز وجل من كيد الطاغية نمرود حين دخلت عليه، وأهداها كما سبق معنا في سورة إبراهيم، وأهداها وليدة هي هاجر،
فكان من كريم خلقها وسماح خلقها أن أهدت هذه الوليدة لإيش؟ لزوجها لعله أن يرزق بالولد، وهذا لا شك أنه من دليل على حسن تبعلها لزوجها وإحسانها ورغبتها أن يرزق بالولد حتى لو لم يكن منها. لكن الله عز وجل بعد ذلك أكرمها بالولد بعد 13 سنة كما سبق معنا في سورة إبراهيم. فسأل الملائكة الكرام: ما خطبكم أيها المرسلون؟ أي ما أمركم وما شأنكم؟ لأنه لما علم أنهم ملائكة بإخبارهم له وأنهم جاءوا بالبشارة وأنهم ليسوا بشرا كما يتهيأ للناظر إليهم وكما حسب هو أنهم بشر، فسارع إلى إكرامهم تقديم الطعام لهم، فامتنعوا من الأكل لأنهم ليسوا بشرا. فلما علم أنهم ملائكة سألهم: ما خطبكم أيها المرسلون؟ يعني أنكم جئتوا مرسلون من عند الله، أنتم رسل من الله والملائكة رسل الله، الله يصطفي من ملائكة رسلا ومن الناس، فهؤلاء رسل الله عز وجل يرسلهم الله عز وجل حيث شاء لأمور عظيمة مهمة غاية في الأهمية، كما قال الله عز وجل في أول هذه السورة: ما ننزل الملائكة إلا بالحق. فنزول الملائكة لشأن عظيم. فسألهم عليه السلام: ما خطبكم أيها المرسلون؟ وهذا السؤال يعني يدل على أنه لعله علم أن هذا العدد من الملائكة ليسوا قد جاءوا ببشارة فقط، لأن البشارة يكفي بها واحد، وإنما لهم أمر آخر وعمل آخر ومهمة أخرى. فإن الله عز وجل أرسل ملكا إلى مريم جبريل عليه السلام، وأرسل إلى زكريا ملك فبشره بالولد كما ذكر الله عز وجل أخبر في سورة مريم. هنا ملك واحد لكن هنا ملائكة، فلعله فهم أن الأمر آخر، هناك أمر آخر. فقال: ما خطبكم أيها المرسلون؟ أو أن في الكلام والمحاورة ما طوي ذكره، وهذا يحصل في القرآن كثيرا، يطوى ذكره ولا يفصل فيه لعدم الحاجة إلى ذلك. فهم قد أخبروه أن لهم إيش؟ مهمة، فسألهم عنها، فأراد يعني معرفة هذه المهمة هذا الإرسال الذي أرسلهم الله عز وجل إليه، فسأل فقال: فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا جوابا له: إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين، يعني إننا من الله، أرسلنا الله فهم رسل الله، كما قالوا للوط عليه السلام: إن رسل ربك، فهم رسل الله عز وجل، أرسلهم الله إلى قوم مجرمين. وجاء الوصف بالإجرام، أنهم قد وقعوا في الإجرام وفي الجريمة، والجريمة هي ما يجر الإنسان على نفسه أو على غيره من الجنايات والأعمال الفاسدة، كل هذا يسمى جرم وإجرام. فوصفهم الله عز وجل بأنهم مجرمون. هؤلاء القوم قوم لوط
الذين يسكنون في هذه البلدة، بلدة سدوم، قوم مجرمون، فالله عز وجل أرسل إليهم الملائكة لقطع دابر هذا الإجرام الذي منه حصل فيهم. فالقوم المجرمون هم قوم لوط، واكتفى بالوصف لبلوغهم غاية في الفساد والإفساد، ثم استثنى الله عز وجل منهم على لسان الملائكة آل لوط، وهو لوط وأهله، إنا لمنجوهم أجمعين. وهؤلاء القوم، قوم لوط، يعني يدل على أنهم سيعذبون جميعا، ولم يستثني الله عز وجل من هؤلاء إلا آل لوط. هذا يدل على أنه لم يؤمن به ولم يستجب له إلا بيت واحد فقط، فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. سبحان الله، كيف هؤلاء في عنادهم واستكبارهم لم يؤمنوا ولم يستجيبوا ولم يطيعوا هذا النبي الكريم لوط عليه السلام. فالاستثناء هنا قيل أنه منقطع، لأن آل لوط ليسوا مجرمين، أو يكون الاستثناء هنا متصلا إذا قدر إنا أرسلنا لعذاب قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين، فيكون استثناء متصل هنا. إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين، فهذا استثناء بعد استثناء، استثناء من استثناء، إلا آل لوط إلا امرأته. وهذا الاستثناء من الاستثناء يرد المستثنى الثاني في حكم الأمر الأول، يعني أن امرأته ليست بناجية، بل هي سيقع عليها العذاب كما وقع على القوم، على قومها. وامرأة لوط عليه السلام قيل أنها كانت مسلمة في الظاهر منافقة في الباطن، فلم تكن مؤمنة بما جاء به لوط عليه السلام، وإن كانت أظهرت الإسلام وأظهرت أنها مع لوط، لكنها في داخل نفسها في ضلالها مع قومها. ويقال لوط عليه السلام كانت له زوجة توفيت، زوجة من قبل وصوله إلى قرية سدوم، لأن لوط عليه السلام كما سبق معنا هو ابن أخي إبراهيم عليه السلام، وقد جاء معه مهاجرا من العراق فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي، فهاجر معه من العراق مع عمه إبراهيم، ثم استقر في بلد ليست سدوم، وتوفيت زوجته وكان له منها ابنتان فقط، فأرسله الله عز وجل إلى سدوم وتزوج منهم امرأة منهم. هذه المرأة التي من سدوم، من بلد سدوم، كانت منافقة ولم تكن مؤمنة، ولعل لوطا لم يكن يعلم بنفاقها حتى أخبره الله عز وجل أنه سيصيبها ما أصاب قومها، لأنها كانت تستخفي بهذا النفاق. والله عز وجل أمر نبيه
لوطا أن يسري بأهله ليلا بقطع من الليل كما في هذه السورة وفي سورة هود. وامرأته من أهله، امرأته كانت معهم، قد سارت معهم لأنها من أهله، وهي في حال أنها مسلمة متبعة للوط. هذا في حال الظاهر. أما في الباطن فمن الذي يعلم البواطن؟ الله سبحانه. لوط يحسب أنها معه، فإذا الله عز وجل يخبر لوط أن يمضي ويسري، وإذا سرى بأهله بقطع من الليل يتبع أدبارهم، يكون خلفهم، ثم يأمرهم بأن لا يلتفتوا أبدا إلى بلد سدوم، ويخبره أيضا أن امرأته ستلتفت. سبحان الله، لأن الله عز وجل عالم بأحوالها، حال ما انطوى عليه قلبها، فإنها ستلتفت لأنها منافقة، فإذا التفتت فسيقع عليها العذاب كما أخبر الله عز وجل: ولا يلتفت منكم أحد فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. يعني إلا امرأتك ستلتفت فيصيبها ما أصابهم. وقال الله عز وجل في سورة الذاريات: فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. شوف كيف القرآن دقة. هنا قال فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، يعني أنجيناهم، فأنجى الله عز وجل المؤمنين. من هم المؤمنون؟ لوط وابنتاه، على إذا كان يعني كما أثر أنه ليس له إلا ابنتان. أما زوجته فلم تنجو، فهنا الله عز وجل كتب النجاة لمن؟ للمؤمنين، فقال فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. البيت الذي هو يضم من؟ بس، وزوجه ما يب بالبيت، زوجته ما تكون بالبيت. إيه ما أنت معنا، انتبه الله يحفظك. بل بالبيت، زوجه معه في البيت، فوصف الله البيت بأنه إيش؟ من المسلمين، لأن المنافق مسلم في الظاهر لكنه في الباطن منافق، فوصف الله البيت بأنه مسلم، ووصف الناجين بالمؤمنين. فهذا هو السبب في قول الله عز وجل فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. هذا يدل على أن الإسلام والإيمان يختلفان، إذا اجتمعا افترقا، وإذا افترقا اجتمعا، فهنا اجتمع مسلمين ومؤمنين. المؤمن هنا هو المؤمن الصادق الذي هو في القلب. الإيمان أين يكون محله؟ القلب. أما الإسلام فهو ظاهر، أعمال ظاهرة. فإن المنافق مسلم في الظاهر لكنه في القلب، في داخل قلبه غير مسلم وغير مؤمن. فمن الذي يعرف هذا ويعلم هذا؟ إلا الله عز وجل. فعلم الله عز وجل من هذه المرأة نفاقها، فأخبر نبيه لوطا عليه السلام أنها ستكون معكم، ولكن ماذا سيحصل؟ ستلتفت، لأن الله عز وجل أمر هؤلاء آل لوط، أمر لوطا وآله ألا يلتفتوا وأن يمضوا بلا التفات، ونبههم لوط عليه السلام على هذا. هي هل فعلت ذلك؟ لا، التفتت، لأن الله قد قضى أن يقع عليها العذاب كما وقع على قومها. إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم، إنه مصيبها ما أصابهم من العذاب، مع أنها كانت معهم في
المسير الليلي الذي مضوا في آخر الليل قبيل الصبح خارجين من بلدة سدوم إلى حيث إيش يؤمرون، أمرهم الله عز وجل. ولوط عليه السلام نبي كريم، وكما سبق أنه ابن أخي الخليل عليه السلام، وقد جاء معه من العراق، وقد أثنى الله عز وجل عليه على لوط لمسارعته بالإيمان بمن بإبراهيم عليه السلام، بدعوة إبراهيم، فآمن له إيش لوط. الضمير له إلى من يعود؟ إبراهيم عليه السلام. فأثنى الله عز وجل على لوط أنه آمن بإبراهيم بعمه وسارع إلى الإيمان، ثم هاجر معه من بلاد العراق إلى بلاد الشام، إلى فلسطين. أي نعم. وسارع إلى الهجرة معه كما ذكر الله عز وجل في سورة العنكبوت: فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ثم بعد ذلك أرسل الله لوطا إلى هذه القرية الظالم أهلها سدوم، الذي ظهرت فيهم الفاحشة التي لم يسبقهم إليها أحد من العالمين كما أخبر الله عز وجل، لكنهم عاندوا واستكبروا، فدعاهم ونهاهم وأمرهم، ولكنهم عاندوا واستكبروا وكذبوا نبي الله لوط. الذي نهاهم عن هذه المنكرات والفواحش العظيمة الذي وقعوا فيها، وقعوا ولم يسبقهم أحد قبل ذلك إليها، كما أخبر الله عز وجل: ما سبقكم إليها، ما سبقكم بأحد من العالمين، وهي إتيان الذكران من العالمين، كما قال الله عز وجل: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وقد ذكر الله من نصح لوط لقومه ودعوتهم إلى الاستجابة له وترك هذه القاذورات والضلالات المشينة المخالفة للفطر الصحيحة المستقيمة، لكنهم عاندوا واستكبروا، كما في قوله تعالى: ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فهذه كلها أعمال من أعمال قوم لوط، قطع السبيل وإتيان الرجال، وأنهم يأتون في نواديهم ومجتمعاتهم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين، يعني يتحدون لوطا عليه السلام: ائتنا بعذاب الله، على سبيل التحدي والاستهزاء، كما قال الله عز وجل: ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر قال رب انصرني على القوم المفسدين. وفي هذه السورة التي نحن فيها في سورة الحجر قال تعالى: فلما جاء آل لوط المرسلون، يعني أن الملائكة الكرام عليهم السلام
لما حلوا أضيافا على إبراهيم عليه السلام كما في الآيات السابقة، وبشروه البشارة العظيمة بالولد العليم، بغلام عليم الذي هو إسحاق عليه السلام. انتقلوا من بلد إبراهيم إلى إيش؟ إلى بلد سدوم، إلى لوط، وحلوا أضيافا كذلك على لوط عليه السلام. وذلك قال: فلا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. وقد جاءوا على هيئة رجال شبان حسان غاية في الحسن والجمال. فقال لوط عليه السلام لما رآهم: إنكم قوم منكرون. يعني منكرون ليس استنكارا، وإنما يعني منكرون، لا نعرفكم. هل يعرفهم؟ لا يعرفهم. هذا الذي ذكره البغوي رحمه الله، أنه لا يعرفهم من قبل. قالوا: بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. ولعل الحكمة، والله أعلم، حكمة من إرسال الملائكة على هيئة رجال حسان يحصل منها أمران. الأمر الأول أنه ابتلاء لنبي الله لوط عليه السلام، فإن الله عز وجل وصف حاله بأنه إيش؟ أصابه الحرج وضاق بهم ذرعا، يعني ضاق بهم ذرعا، لأنه يعلم من حال هؤلاء القوم المجرمين أنهم إذا علموا بهؤلاء أنهم سيأتون إليه، ويظهر أن هذا لهم ديدا، لأنهم قالوا: أبو عمر: أولم ننهك عن العالمين، يعني أنهم كانوا يقولون لا تجيب أحد، فهم يسارعون نسأل الله العافية إلى الإفساد والفساد. وقيل أن الذي أخبر هؤلاء القوم المجرمين بوجود هؤلاء الرجال عند لوط هي امرأته المنافقة، قيل هذا، وهذا لا يستبعد من حالها، فإن النفاق يدعو إلى مثل هذا. نعم. فهذا الأمر الأول من الحكمة والله أعلم من إرسال الملائكة على صورة رجال شبان حسان إلى لوط عليه السلام، ومن قبله جاءوا إلى إبراهيم ثم انتقلوا إلى لوط، فإن هذا فيه ابتلاء عظيم لنبي الله لوط، فأصابه الحرج الشديد بمجيئهم، فجاءوا يهرعون إليه. من الذي جاء يهرعون إليه؟ قال قوم، يعني يهرعون يدل على السرعة والفرح بهذا الأمر والمبالغة في الرغبة في ذلك، يهرعون إليه رغبة في الفاحشة من هؤلاء الأضياف الذين هم أضياف لوط، كما أخبر الله عز وجل عنهم في سورة أخرى في سورة هود: ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم. يعني سيء بهم، لماذا سيء بهم؟ خاف عليهم من هؤلاء الأشرار، وضاق بهم ذرعا، وقال: هذا يوم عصيب. هذا ابتلاء من الله عز وجل، هذا يوم عصيب، لأنه يعلم أن قومه سيأتون، فوقع ما كان يخشاه، فجاءه القوم يهرعون إليه، وجاءه قومه يهرعون إليه، ومن قبل كانوا يعملون السيئات. يعني هذا شأنهم، هذا حالهم، نسأل الله العافية، فهم غارقون في المعاصي والشهوات وفساد الفطر
وقطع السبيل وإتيان المنكر في النوادي، هذه حالهم. وذكر الله عز وجل في العنكبوت: ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا. هذا الوصف يدل على أن الله ابتلى لوطا بهم، لكن سيحصل بعد هذا الفرج العظيم. ولعل هذا السبب الابتلاء هو الذي جعل الملائكة الكرام لا يفصحون عن أنفسهم في أول الأمر، فلو أفصحوا عن أنفسهم أول الأمر لم يكن فيه ابتلاء، لكنهم سكتوا ولم يفصحوا حتى إيش؟ حتى حصل التقدم من هؤلاء الأشرار، وحتى وقع الاستسلام من لوط عليه السلام، وقال: هؤلاء بناتي إن أطهر لكم. ثم قال: لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد، حتى يعني أنه ليس له عندهم قوة، ليس له قوة فيهم، وليس له من يمنعه من قبيلته، لأنه ليس منهم، ليس من سدوم، فليس له قوة فيهم. فهنا استسلم لأنه علم أنهم سيقدمون على فعلتهم الشنعاء بمراودة هؤلاء الضيوف والرغبة في الفاحشة فيهم. انظر كيف يقع الفساد والمنكر في البشر ويبلغ هذه المبالغ العظيمة. فقال: الله عز وجل على لسان الملائكة: إنا رسل ربك. في هذه اللحظة الحاسمة والاستسلام من لوط عليه السلام مع ما حصل له من الضيق، ضاق بهم ذرعا وقال: هذا يوم عصيب. فهنا قالت الملائكة عليه السلام: إنا رسل ربك لن يصلوا إليك. بعد أن قال: لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد، قالت الملائكة وأفصحت هنا عن نفسها، قالوا: يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح ليس الصبح بقريب. وقد كان الأمر الأول من نصر الله للوط عليه السلام، أول ما حصل من نصر الله للوط على هؤلاء المجرمين الفاسقين الأشرار الذي بلغت بهم الخسة والدناءة أن يراودوا الضيوف ويأتوا ولا يسمعوا لقول لوط ولا يحترموا مقامه فيهم، أن طمس الله أعينهم عند إقدامهم على أضيافه، كما أخبر الله عز وجل: فطمسنا أعينهم ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم. طمس، قد قيل أن جبريل عليه السلام ضربهم بجناحه ضربة طمست أعينهم. ليس هذا العذاب الذي ينتظرهم، لا، هذا أول الأمر، فأصبحوا لا يبصرون، فكيف يأتون وكيف يقدمون؟ فطمسنا أعينهم ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. الأمر الثاني من الحكمة في إرسال الملائكة والله أعلم على هيئة رجال شبان حسان هي استدراج هؤلاء القوم المجرمين الذين هموا بالفاحشة بإيش؟ بالملائكة رسول الله الذين أرسلهم الله. لماذا؟ للعذاب، فهم يراودون من أتوا لعذابهم. أي استدراج هذا؟ يعني وقع الاستدراج من الله بهم أن أرسل الملائكة على هذه الهيئة التي يرغبونها من أنهم شبان وأنهم حسان،
فجاءوا يهرعون إليه. لماذا؟ حتى يطلبون الفاحشة، فكان في ذلك استدراج لهم، حتى إذا حصل من لوط عليه السلام الاستسلام وأراد أن يكفوا عن فعلتهم وعن مراودتهم، وعرض عليهم البنات، وسوف يأتي إن شاء الله تعالى تفسير قوله هؤلاء بناتي، وعرض عليهم حتى يمنعهم، حتى أيضا يذكرهم بإيش؟ بأن فعلهم هذا فعل شنيع ومخالف للفطر، فلم يستجيبوا ولم يرعوا. فهنا تطمس أعينهم طمسا، ويطمسها الله عز وجل على أيدي الملائكة الذين أرسلوا لعذابهم، فطمسنا أعينهم. فهذا استدراج، فهذه الحكمة والله أعلم، أو ابتلاء للوط عليه السلام واستدراج لهؤلاء المجرمين، وهو استدراج عظيم. ثم قال جل وعلا: وقوله بل جئناك بما كانوا فيه يمترون، إشارة إلى أنهم قد كذبوا بما وعدهم به لوط عليه السلام من العذاب، فإنه قد أنذرهم كما أخبر الله عز وجل، فأنذرهم ولقد إيش أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر، يعني كذبوا. وهنا قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون، تكذبون أنتم أيها المجرمون، تكذبون لوطا أنه سيقع عليكم العذاب إن لم تستجيبوا، ها قد جاء العذاب. ونقف على قوله تعالى: بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. والله أعلم، وصلى الله وسلم.